السلام عليكم اخواننا متابعينا بجروب الرحمة للحالات الانسانية. طبعا اغلب المتابعين القدامى ما يعرفون فيصل. فيصل هذا الطفل اليتيم اللي احنا من قبل 5 سنوات او 6 سنوات بجهودكم، بجهود الخيرين، مستمرين باجراء عمليات له، بتوفير علاج، باقي احتياجاته. للعلم فيصل هاي العملية يمكن 28، مو ام فيصل؟ 30. هاي العملية اللي اجراها قبل كم شهر هي عملية 30. قبل كم يوم دخل للعملية وطلع، لان اكتشف عند الدكتور يعني حاله ثانية يحتاج له ناظور يتاكدون. يلا ام فيصل، شلونك؟ الحمد لله. شنو طلع عنده هسه فيصل من قبل العملية؟ والله على اساس يعني دنجري العملية ذاك السبت الفات، وطب للعمليات وطلعوا لي اياه، قال اكو فد غشاء واكو فد كتلة موجودة بالامعاء. نجري الناظور وسوينا الناظور، فقال لازم تدخل جراحي لانه مبينة موجودة عنده فد ورمه، وبقت على الله وعلى الناس الخيرة اللي يساعد هالطفل هذا. للعلم انه هو الدكتور متكفل عملية فيصل مجاني، اجرى له عمليتين، مو لو هاي الثانية لا، هي لا، راح هاي يجي الثانية على اساس هاي الثانية هو متكفلها مجانيه، تبقى عندهم اجور الطبله، اجور فتح طبله، اجور العلاج، الضمادات، غيرها. هذا اللي يحتاجها فيصل، هذا اللي اهله حاليا يناشدون عليه، وبنفس الوقت هم يناشدون الناس الخيره، يناشدون الناس الخيرة اللي يقدر يساعدهم انه يوصل صوتهم. فيصل يتيم ويعتبر من ذوي الاحتياجات الخاصه، لان هو هذا عمره خلصه كله عنده انحلال بالامعاء، هذا الكيس صار له عمر مرافقه، والاكياس غاليه، يحتاجهم باستمرار. يعني هذا الكيس الواحد ب8.5، مرات يومي باليوم يحتاج كيسين، مرات على قولته هسه يوم فيصل تقول والله اغسله وارجع اشد الهياش، شو اسوي لان ماكو. فنوصل صوته للمسؤولين، لغيرهم اللي يقدر يساعده، يخصص له فد راتب، يسوي له راتب. لا عندهم لا راتب رعاية ولا غيره، علما انه هو ابوه مفقود، مو تمام؟ مفقود من ال 2007. من 2006. من ال 2006 لحد الان ابوه مفقود، لا عدوا شهيد لا ولا اي شيء. مرة سوت انه معاملة والمحاميه اكلت فلوسها وما سوت لها اي شيء، وظلت هاي المرة لا رعاية ولا من راتب ابوه، ظلت عايشه على الناس الخيرة اللي ملتزمة. فيصل صار له من 5 سنوات الى 6 سنوات هو بجهودهم، وبارك الله بهم، ان شاء الله بميزان حسناتهم. لكن اللي اريده بعد من عندكم همتكم ان هذا الفيديو خليه يصعد وخليه يوصل لذوي الشأن اللي يقدرون يعالجون مشكلة فيصل. مشكلته الاساسية مشكلة الانحلال الامعاء، هاي ما تتعالج الا خارج العراق، فتحتاج تدخل حكومي. راتبه يحتاج تدخل حكومي، لكن حاليا اموره البسيطة تكمل بتدخلكم انتم الناس الخيرة، من علاج، من اجور لفتح طبله، اجور العلاج، هاي تكمل بجهودكم ان شاء الله. فيصل ام حبيبي، شلونك؟ ليش؟ خيرك؟ تعبان، تعبت من العمليات كلش. الله يسهل، ان شاء الله خلص ما بقى شيء. الله يكون بعونك، طبعا انت تعبت كلش هواية. عندك شيء تحب تقوله للناس؟ تريد شيء من عندهم؟ بس يساعدوني. ان شاء الله هم يسمعوك ويساعدوك وما يخلوك ان شاء الله. إن شاء الله. شكرا لكم متابعينا.